بسم الله. انا قلت هعمل التوتوريال دي علشان كان في مشاكل في تسطيب الاوبن جي ال في اللاب. فهنزل لكم الفايلات دي على الجروب او في الديسكريبشن فيديو. اللي هتنزلوا الفايلات دي، اللي هينزل كود بلوكس، اللي هيستخدم كود بلوكس ينزل الفايل ده، واللي هيستخدم فيجوال ستوديو يستخدم الفايل ده، والاتنين ينزلوا الفايل بتاع اللاب زيرو. بس مش اللي هو نازل على بيازا، عشان انا كنت معدل فيه شوية، فهنزل الفايل ده كمان معاهم. هنبتدي الاول بالكود بلوكس وبعد كده نعمل فيجوال ستوديو. هنعمل اكستراكت للفايل. هنعمل اكستراكت هير. ده الفايل بتاع الكود بلوكس، هيطلع حاجة زي كده. هنفتح الكود بلوكس وهنعمل create project، وبعدين هنختار جراد project، وبعدين next، وبعدين هنحط هنا مثلا في الدايركتوري دي الفولدر بتاع البروجكت. نحط هنا على طول. تمام. وبعدين هنسميه مثلا لاب زيرو توتوريال. هندوس next. وبعدين هنجيب ال الباس بتاع الفايل بتاع الكود بلوكس، هنحطه هنا. ده فيه الانكلودز بتاعت الجلوت والجلو. وبعدين هنعمل نيكست، وبعدين فينيش. بعد كده هنمسح المين دوت سي بي بي. تمام. المفروض لما نرجع هنا هنلاقي اللاب زيرو توتوريال دي اتحطت. هنمسح برضو المين دوت سي بي بي من هنا. كده احنا عندنا بروجكت فاضي خالص. هنعمل اكستراكت اللاب زيرو موديل ده هنا، اكستراكت هير. تمام. هناخد كوبي للفايلز دي وهنحطها في الفولدر بتاع البروجكت. بعدين نرجع للكود بلوكس، هنعمل add files recursively. لازم recursively مش التانية عشان يجيب الانكلودز معاه. تمام. وبعدين هو هيبقى عامل select للفولدر بتاع البروجكت، ندوس اوكي على طول، واوكي تاني، اوكي تالت. هيبقى في هنا ايه؟ الفايلز دي. تمام. هنعمل رايت كليك بروبرتيز، وبعدين هنجيب project build options، بعدين linker settings، وبعدين هنعمل add، نكتب GLEW 32. اوكي، ونختاره تك لحد ما يطلع فوق. اوكي. وبعدين هنوصل لايه هنا؟ ندوس اوكي. لا سوري، نسيت حاجة. هنجيب البيلد تارجت، وهنعمل هنعمل كوبي بيست للدايركتوري دي كده هنا. تمام. هنبدلها ايه؟ بالدايركتوري دي. تمام. يعني هيبقى عندنا الاكسكيوشن وركينج دايركتوري كده في الاخر، بين سلاش ديبج. حلو. ندوس اوكي، وبعدين نرجع للفولدر بتاعنا. هنلاقي مفيش فولدر اسمه بين هنا، فهنضطر نعمل الاول بيلد مره للبروجكت. تمام. وبعدين هنلاقي هنا في ظهر فولدر بين. هناخد الفايلين دولت الجي ال اس ال، دول الفايلات بتاعت الشيدرز. يعني لو فتحنا دول كده، تمام، هنلاقي دي الشيدرز اللي احنا المفروض بنكتبها. تمام. هناخد دولت كات، خدهم كات، ونروح فولدر البين ديبج ونحطهم هنا. تمام. تمام. و هنرجع تاني ايه ل... للفولدر بتاعنا، وبعدين هنفتح ال OpenGL Code Blocks، وبعدين هنجيب bin. هنلاقي فيه هنا فايل اسمه glot32. لا، هنلاقي في glue32.dll و freeglot.dll. تمام. وبعد كده هنرجع تاني هنخش في فولدر البروجكت هنا فين؟ في البين ديبج، وهنحط برضو الفايلين دول هنا. تمام. بعدين نرجع للكود بلوكس، ومفروض ايه؟ نرن يشتغل. تمام. كده اشتغل. ده اللي المفروض يطلع لنا. ده الكود ده عندنا، ده الهلو وورلد، ودوت الشيدر دوت سي بي بي بتاعه.
يبقوا قروهم بقى دول. بالنسبة للفيجوال ستوديو، تمام، نقفل بقى الكود بلوكس. هنعمل اكستراكت للفولدر بتاع الفيجوال ستوديو، تمام، ونفتح الفيجوال ستوديو. وبعدين هنعمل نيو بروجكت، هنسميه لاب زيرو توتوريال مثلا، وهنحطه في ايه، في نفس الدايركتوري اللي احنا كنا شغالين فيها، تمام. هنحط هنا في اس عشان الفولدر ما يتكررش. وهنختار هنجيب other languages Visual C++ Win32 console application. بعدين next، وبعدين دوسوا empty project، دي مهمة، وبعدين ندوس finish تاني. تمام كده احنا عندنا project فاضي. المفروض لما نيجي هنا هنلاقي فولدر البروجكت ده، تمام. كده احنا عملنا project بس. عشان نشغل الجلوت والجلو والحاجات دي هنخش هنا في الفولدر ده، هنعمل كوبي للفولدرات اللي جواه ده، وبعدين نروح على المكان اللي متسطب فيه الفيجوال ستوديو اهو، مايكروسوفت فيجوال ستوديو 10. وبعدين هنبقى عندنا في سي هنا، تمام. وبعدين هنروح عاملين ايه، بيست، تمام. كده احنا المفروض يعني حطينا الانكلودز دي. هنيجي هنا بقى المفروض نضيفها في البروجكت سيتنجز، هندوس بروبرتيز، وبعدين نروح على لينكر انبوت، وبعدين نتك على السهم ده وإيديت، بعدين هنكتب له 32 دوت لib. هنا في دوت لib وكود بلوكس ما فيهوش دوت لib، خدوا بالكم من الحته دي. بعد كده هنكتب في دوت لib، تمام، بس كده اوكي، حلو. وبعدين هنرجع ايه بقى للفولدر اللي احنا كنا شغالين فيه، هنجيب نفس الفولدر بتاع لاب زيرو موديل بتاع المرة اللي فاتت، نعمل له هنا مثلا فولدر تاني نسميه كود، ونحط الكود ده فيه. وبعدين نجيبه كده، نعمل له دراج ايه على البروجكت. المفروض الفايلز تتحط كده، تمام. وهنعمل زي المرة اللي فاتت، هنعمل كات لدول، نطلع برا، طبعا مفيش حاجة اتعملت، هنعمل فيديو سوليوشن مرة، تمام. هيطلع لنا فولدر ديباج، هنحط دول هنا، تمام. وبعدين هنيجي علشان برضو ايه زي المرة اللي فاتت، هنجيب debugging، وبعدين هنعمل ال working directory، هنعمل browse، وبعدين هنجيب فولدر ديباج اللي برا، في فولدرين ديباج، خدوا بالكم، في فولدر ديباج هنا، في فولدر ديباج برا خالص، اللي هو اول ما تخش فولدر بروجكت هتلاقي فولدر ديباج، اختاروا ده، تمام. هو هيبقى نقطتين ديباج كده، حلو. كده ايه اللي ناقص؟ اللي ناقص اننا نحط اللايبرز. هنيجي تاني هنا، هنلاقي في فولدر فيجوال ستوديو، هنلاقي بن، هنلاقي فيه فري جلوت وجلو 32.dll، هناخدهم ونروح على فولدر الديباج، تمام، هنحطهم ومفروض نرن يشتغل، الحمد لله.